اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبغيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، واجعل الجنة هي دارنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واحمي حوزة الإسلام، واجمع كلمة المسلمين على الحق يا رب العالمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في سوريا، وفي يمن، وفي العراق، وفي فلسطين، وفي فلسطين، وفي فلسطين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في هند. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في هند. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في هند يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين، يا عزيز يا غفار، يا أرحم الراحمين، يا ذا الجبروت والملكوت، يا أرحم الراحمين. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار. اللهم إني أسألك الجنة، اللهم إني أسألك الجنة وجنة الفردوس. اللهم إني أسألك الجنة وجنة الفردوس يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين، يا قوي يا عزيز.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واعف عنا واعف عنا واغفر لنا واغفر لنا واغفر لنا وارحمنا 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 أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب الخبر وقنا عذاب الخبر وقنا عذاب الحشر يا ذا الجلال والإكرام. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا قدوس يا سلام يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجبروت والملكوت يا أرحم الراحمين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا جئتنا وأذلنا وقتلنا وأذلنا وكل ذلك عندنا. اللهم كما صلينا في المسجد الأقصى اللهم كما صلينا في المسجد الأقصى اللهم كما صلينا في المسجد الحرام وفي مسجد النبوي يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اكشف عنا الغلاء والوباء والربا والزنا والزلازل والمهن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن يا ذا الجلال والإكرام. عفوك يا عفو عفوك يا رحمن عفوك يا رحيم عفوك في المحيا عفوك وفي الممات عفوك يا ذا الجلال والإكرام. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.